هاتف ينطوي بالفعل. هذا الشيء اللي حتشوفه مع الميت اكس، يوم اطوي الجوال يرجع بحجم جوال طبيعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وهذا هو الميت اكس من هواوي، الجهاز اللي جاء مع سعر جدا ضخم، ولكن بالنسبة لي حركز على المبدأ في هذا الفيديو، برضو أريحكم من بداية الفيديو وأقول إنه بحوالي 9500 ريال السعر المتوقع، وأيضا لو تكلمنا بالدولار فحوالي 2200 2400 دولار. لو تكلمنا على نفس الميت اكس، أحد أهم الأشياء اللي لازم نعرفها إنه في إمكانيات أخيرة حطتها نفس هواوي فيه. فلو تكلمنا على المعالج، هو معالج الكيرن 980، نتكلم على نفس الشحن، عندكم شحن جدا سريع 55 واط يشحن 80% من الجهاز خلال تقريبا النصف ساعة. بطاريته أصلا 4500 ملي أمبير. ال 5G مدعوم، فيعتبر أول جوالات ال 5G اللي حتكون فولد في العالم، وحتى نفس المعالج أو المودم حق نفس ال 5G اللي هو البالون اعتمدوه مع الكيرن، بحيث أنه يعطيك أداء جدا قوي على مختلف الأوضاع والشبكات. الشيء الأساسي، النقطة الأساسية اللي موجودة هنا في الميت اكس بالتأكيد حتكون نفس الشاشة وانحنائها. الجوال لما تجيبه بالطرف هذا أو تقلبه حتلاحظ أن الشاشة هنا موجودة الصغيرة. الشاشة الصغيرة هذه تقريبا نقدر نقول 2 إلا شيء زي كذا، ما هي الشاشة الضخمة الكبيرة، ولكن من يوم ما تضغط على هذا الزر اللي موجود هنا، الزر هذا حيفك عملية نفس نقدر نقول الانحفاض اللي موجود في نفس الجهاز، وحتلاقي الجهاز زي كذا. أكيد لاحظتوا بعض الأشياء موجودة كميكانيزم الثاني والطوي. أولا هذه هي النسخ الأولية الأساسية، نتوقع والمفروض حسب وعد هواوي أنه المنتج النهائي يكون أنضج من كذا بكثير، ولكن تجربة حاجة زي كذا تشوفها مختلفة تماما. الميكانيزمز الإضافية حقات الكاميرا موجودة في الجزء هذا، مما يعني حطوها بحركة أنك تصير تمسكها زي الدفتر زي النوت باد، فأنت تمسكها بالطريقة دي. وأيضا لو بغيت تشحن حيكون المنفذ موجود عندك في الجهة هذه. الجهة اللي وراء نظيفة جدا، ما عليها أي حاجة. ملاحظين هذه النسخة اللي كاتبين هذه ليست مخصصة للبيع، هذا نقدر نقول النسخة اللي قاعدين نجرب فيها إعلاميين وغيرنا من الناس. الحين الميكانيزم الأساسية للانطواء هو الجهة ذي. لاحظوا نفس مساحة هذه اللي موجودة وحجمها وعرضها هي نفسها اللي بتنضغط، هي نفسها اللي بتقل. الميكانيزم اللي موجودة هنا أكبر كان استثمار لهواوي خلال ال3 سنوات. هواوي وضعت أكثر ما عندها من تقنيات في هذا الجهاز لتثبت القوة في الصناعة والابتكار. فنتكلم أيضا على تبني مساحة تخزينية 512 جيجا بايت، 8 جيجا بايت كذاكرة داخلية، وأيضا ما ننسى نقول أنه البصمة تم وضعها في نفس الزر الجانبي، زر التشغيل نقدر نقول، وفوق زر التشغيل حتلاحظوا موجود عندكم رفع وخفض الصوت. فالجهاز يعتبر نظيف من كامل الحواف، ما عندك إلا المنفذ الصغير حق سواء النانو مايكرو اس دي او لا النانو اس دي بالاصح اللي ابتكرتها هواوي وطلعتها السنه الماضيه. ايضا موجود عندكم منفذ الشريحه، غير كذا ما في شيء. الواجهه جدا نظيفه، ونعود للشاشه اللي هي 8 انش، شاشه كامله بشكل جدا جميل. نتامل انه هذا الموجود الانحناء اللي هنا حتلاحظوه كذا، هذا الانحناء اكيد في النسخ الاخيره انه حيروح وحيختفي. تعودك على الشاشة يبغى له وقت، ولكن خلينا نشوف شيء أساسي. شاشة زي هذه 8 إنش، لو جبت آيباد، الشاشة نفسها حقت الميت إكس تقريبا قاعدة تاخذ ثلثين الآيباد، غير المساحة هنا اللي موجودة ما غطيت في الآيباد، مجرد مقارنة شاشات. فأنت عندك جوال أعطاك إمكانية لوحي وأيضا جوال بحجم عادي، هذه كلهم 2 في 1. أما من ناحية السماكة تقريبا هذا أسمك من هذا بحوالي 2 ملي، شيء زي كذا. نرجع ونترك اللوحيات، رغم أنه لحظة في لوحي كمان بخاطري يعني أقارن فيه، الكندل اللي سوى ثورة في وقته وزمانه لما طلع، كون أنه يعطيك مساحة جيدة للقراءة، وهذه النقطة اللي بتكلم عليها في هذه المقارنة، كون هنا بيعطيك مساحة جيدة للقراءة. أوكي، فصار عندك الكندل. خلينا نرجع الأساسية. الكندل بحجم زي هذا، الفورم فاكتور هذا، أنا عندي شاشة أفضل وأنسب للقراءة بشكل جدا كبير. ولكن نرجع لمقارنات الجوالات، وخلينا نشوف أحجام الشاشات مع مجموعة مختلفة من الشاشات. أول شيء لو قارنا حجم الشاشة مع ال S9 Plus، S10 Plus، نوت 9، بيكسل 3 اكسل، P20 برو، ميت 20 برو، ايفون 10s ماكس، ايفون 10. اما لما يكون نفس الميت اكس موجود بالانطواء الاساسي حقه كهاتف منطوي، خلينا نشوف المقارنه مره ثانيه. ايفون 10، ايفون 10s ماكس، ميت 20 برو، هواوي P20 برو، نوت 9، S10 بلس،
S9 بلس، بيكسل 3 XL. مبدأ أساسي في الجوالات المنطوية أنه نفس الجهة الخلفية أيضا تعتبر شاشة. أنت يمكن ما حتستخدمهم دائما في نفس الوقت، ولكن الشاشة اللي في الجهة الخلفية مستحدثة وموجودة على الجوالات المنطوية، ومو كلها. مثلا في الميت اكس ملاحظين هذه كل الجوالات الثانية من الجهة اللي ورا ما فيها إلا يا البصمة، وأكيد موجود فيها الكاميرا. فالكاميرات المدمجة في نفس الجزئية هذه اللي هنا موجودة، أكيد بالتعاون مع لايكا، تختلف عن مبادئ شفناها في أجهزة كثيرة، خاصة لو شفنا الشاشة الخلفية. فلو جبنا الميت وجبنا أيضا البي، حنلاحظ أنه نفس الميت اكس مفروض أنه امتداد لنفس سلسلة الميت الأساسية. فالميت 20 برو هذا استحداث لسلسلة جديدة اللي هي الهواتف المنطوية من الميت. ومسألة أن كل الجوالات شايفهم محطوطين كذا مقلوبين، بس هذا الوحيد اللي طالع منه شاشة وأقدر أتعامل معاه، برضه ألاقيها شيء مختلف. والحين لو قلبت هذا الجوال برضو شيء مختلف بالنسبة لي. ولكن السماكة يمكن مع الجيل الأول حتكون باينة كذا، ولكن مع الأجيال القادمة يمكن تختلف. وذكر بعض في الأجوبة اللي جاتني من أحد مسؤولين هواوي أنه في احتمالية يكون في نسخ أخرى من الميت اكس خلال نهاية السنة، يمكن تطلع مع نفس المؤتمر حق البيت، ما ندري وما في تأكيد. ولو تلاحظوا المنظر هذا اللي موجود أمامكم، استحداث طرق مختلفة في قطاع الجوالات، اللي قاعد يحط نوتش، اللي قاعد يضع نقدر نقول مساحة علوية كبيزل، وهنا مع نفس الفولدبل مع الميت اكس راحت نفس المساحات العلوية وصار بيزل جدا خفيف موجود في الأطراف. وهذا الشيء اللي يمكن حيكون إيجابي في الهواتف الذكية من الحين ورايح. ولكن يظل انه الفولدبل او الجوالات المنطوية تكون هي الطريق للامام، ما احد يقدر يحكم الا بعد تبني الناس بشكل جدا كبير لهذا النوع من الجوالات. هل هو عملي؟ نعم. هل هو اساسي؟ ما نقدر نحكم الى الان. كون في شاشتين يمديك تسوي الحركة هذه، تجي انت تاخذ صورة لاحد فهو يصير يشوف نفسه على الشاشة الثانية قبل ما تاخذ الصورة، فمنها تقدر تضبط امورك. وايضا تصير حتى لما تجي تاخذ سيلفي تقدر تعكس الجوال وتاخذ الصورة بكل بساطة بالطريقة هذه. حركة الانطواء هذه اللي تسويها على نفس الجوال في البداية تحس شيء غريب، بعدين نوعا ما بتدمن عليه، تلاقي ناس قاعد تتسلف نفس الماكينزم نفسها اللي فعليا هواوي قاعدة 3 سنوات تطورها في نفس الميت اكس. الجهة اللي تحت من نفس الميت اكس موجود عندكم منفذ الشحن اللي هو 55 واط المفروض، فيعتبر مرة سوبر تشارج بشكل جدا كبير. النص ساعة تشحن 80%، وما عندك منافذ على السماعة ولا لأي شيء ثاني غير السبيكر اللي موجود تحت. فعندكم نفس الجهاز استغل هذه المساحة اللي تحت في منفذ واحد، وحتى استغل فقط المساحة السميكة، لأنه لا تنسوا نقطة جدا مهمة، أثناء نفس الطوي المسافة اللي في النص شبه معدومة، فالجسمين لاصقين على بعض، على عكس مثلا بعض الكونسبتس الأخرى والنماذج الأخرى للشاشات اللي تنطوي المفروض الشاشة من جوا، فيكون عندكم موجود انحناء أو فراغ داخلي مع انحناء الشاشة. أنت فعليا قاعد تمسك جنب الجوال اللي هو شاشة الأولد المنحنية القابلة للانطواء، فهذه أنت قاعد ماسكها وأنت تستخدم نفس الجهاز. على أساس كذا أيضا خلال المؤتمر هواوي بيّنت أنه الميت اكس في كفر خاص فيه. الحين لو جينا للكاميرات، موجود عندكم الثلاث كاميرات هذه اللي هي 40 ميجا بكسل، هي وايد لينز، الثانية موجودة الترا وايد 16، والأخيرة 8 ميجا بكسل. الكاميرات هذه بتعطيك أداء جيد، ولكن فعليا من المؤتمر والجلسة اللي قعدتها مع نفس الخبير وضح أنه يمكن مو هذول الدقة أو النتائج النهائية اللي بتحصل عليهم من الكاميرا، فأفضل اختبارها في النسخة النهائية. الحين من ناحية الشاشة أيضا لي بعض العتب على الشاشة في النسخة هذه، وشيء متوقع وقلت بداية الفيديو على مسألة الانطواء والانحناء اللي يصير. نرجع ونقول هذه ما هي بالنسخة النهائية اللي موجودة، ولكن ما تمل النظر لنفس الجوال والزوايا حقته، تكتشف انه في انفراريد، تكتشف انه في كمية تقنية حاطينها بشكل جدا كبير بالتصميم. فهوية الميت موجودة في نفس الفينيشنج، النهايات حقت نفس المعدن اللي موجود كحواف، وتلاحظ انه الجهاز رايق كويس. ومبدأ التبني يمكن ما اقدر احكم عليه الا بعد تجربة وقت، وهذا الشيء اللي حيصير في الفيديو النهائي. ولكن اللي اقدر اقول الحين هذه بداية لجوالات جدا كثيرة من نفس شركة هواوي. يمكن غيرهم شركات ايضا اعلنوا عن جوالات قابلة للانحناء او للطي، هذا ما يمنع انه يصير في تنافس ضخم بين كل هذه الشركات علشان نوصل للنموذج الامثل. هذا النموذج اللي بيعطينا نفس الجهاز الخرافي الاساسي القابل للانحناء والطي بالشكل اللي يبغاه المستخدم.
نهاية الفيديو كل فيديو قولوا لي وش الاشياء الاختبارات اللي المفروض اسويها على النسخة النهائية من هذا الجوال، ولا تنسوا تكونوا مشتركين في القناة. فسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واشوفكم على كل خير. هذا الزر ده يوم تسوي الحركة ذي تحس قاعد تلعب، ويوم يخرب الجوال تقول انت اللي خربته. اقدر اقعد كذا لنهاية الفيديو، اخلي مدة الفيديو ربع ساعة. لما يخرب الجوال انت اللي خربته، جملة صحيحة؟ لا، لما يخرب الجوال المفروض تلوم احد، بس ما في حد تلومه غير نفسك. يمديك تروح فيديو ثاني سوي اللي تبيه. التيم